بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسول الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. هذه الآيات هي مقدمة سورة بني إسرائيل، سورة الإسراء، وهذه السورة مكية بتمامها. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بتسبيح نفسه سبحانه وتعالى. قال: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. التسبيح هو التنزيه، الإبعاد عن السوء، والله سبحانه وتعالى سبوح قدوس منزه عن كل سوء سبحانه وتعالى، منزه عن أن يكون له شريك في الملك وأن يكون له ولد، فمنزه عن الشركاء والأنداد والأضداد، منزه عن الظلم، منزه عن كل نقص يعتري المخلوق، كل نقص الله تبارك وتعالى منزه عنه سبحانه وتعالى، فهو الحي الذي لا يموت، وهو الذي لا تأخذه سنة ولا نوم، وهو الرب الإله القوي القادر سبحانه وتعالى الذي لا يظلم أحدا جل وعلا، والذي إليه الأمر كله وبيده الأمر كله وإليه يرجع الأمر كله، وهو خالق كل شيء سبحانه وتعالى ومتصرف فيه ولا يتطرق إليه سبحانه وتعالى الخلل لا في تصرفاته ولا في أفعاله سبحانه وتعالى. فالرب تبارك وتعالى هو المنزه عن كل سوء، نزه نفسه سبحانه وتعالى وشهد بتسبيحه وتنزيهه وتقديسه كل مخلوقاته شاهدة بذلك بلسان الحال أو بلسان المقال. قال: سبحان الذي أسرى بعبده. وصف الله تبارك وتعالى نفسه وأسند لنفسه سبحانه وتعالى أنه الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. السرى هو السير في الليل، والله تبارك وتعالى أسرى بعبده، وعبد الله تبارك وتعالى هنا هو
عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم. وقد وصف الله تبارك وتعالى رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم هنا بأنه عبده، وهذه تشريف للنبي صلوات الله وسلامه عليه، فذكره هنا في مقام تشريف، والمقام هنا مقام الإسراء ليرى آيات الله تبارك وتعالى، والمعراج ليصعد إلى السماوات السبع وإلى سدرة المنتهى وليكلمه ربه سبحانه وتعالى في هذا المكان العظيم بهذه الأوامر العظيمة التي رجع بها النبي صلوات الله وسلامه عليه. وهذه منزلة لم يتلقها ولم ينلها أحد من البشر قط. فذكر الله تبارك وتعالى محمد صلى الله عليه وسلم بأنه عبده هنا هذا لبيان عظم منزلته سبحانه وتعالى. ولا شك أن العبودية تحقيقها على الحقيقة هو أعلى المشار، أعلى المنازل هو تحقيق العبودية لله تبارك وتعالى. فالعبودية الاختيارية، عبودية الإيمان والطاعة للرب تبارك وتعالى، وإلا فكل من في السماوات والأرض كلهم عبيد الله تبارك وتعالى. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا. لكن هناك عبودية خلق وقهر وتصريف، فالله تبارك وتعالى هو رب خلقه جميعا، هو رب العالمين سبحانه وتعالى. ولكن من عباده من هيأه الله تبارك وتعالى ويسر له أمر اختيار التعبد، اختيارا لله تبارك وتعالى، اختيار الإيمان والسير فيه. وكلما علا في هذا الباب وعلت درجته في العبودية كلما نال علوا وشرفا عند الرب تبارك وتعالى. وليلا تأكيد هلال السرى لا شك أنه كان بالليل من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. المسجد الحرام مسجد مكة، ويطلق المسجد الحرام على المكان المسجد فقط حول الكعبة، ومكة كلها التي حرمها الله تبارك وتعالى بحدودها المعروفة. ومنه قول الله تبارك وتعالى: ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه. فمكة كلها حرم وكلها تسمى المسجد الحرام. وما يحيط بالكعبة مما اتخذ مسجدا لله تبارك وتعالى هو المسجد الحرام. والنبي صلوات الله وسلامه عليه أسرى الله تبارك وتعالى من مكة على الصحيح من بيت النبي صلوات الله وسلامه عليه في مكة. قد جاء في بعض الروايات أن إسراء النبي كان من الحجر، وأن النبي كان موجودا في الحجر ثم أسري به تلك الليلة. والصحيح أنه أسري بالنبي من مكة صلوات الله وسلامه عليه من بيته في مكة. وهو حرام لأن الله تبارك وتعالى جعل له حرمة خاصة، وحرم الله تبارك وتعالى فيه أمورا كثيرة مباحة في غيره، كتحريم الصيد وتحريم اللقطة وتحريم أن يقطع شجره أو يعضد وأن يختلى خلاؤه، فله أحكام خاصة. جعل الله تبارك وتعالى هذه البقعة من الأرض بقعة حرام ميزها الرب تبارك وتعالى عن سائر بقاع الأرض. ثم حرم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة كما حرم إبراهيم مكة. فهذان البقعتان والمدينة، كل المدينة من بحدودها المعروفة حدود الحرم، هما البقعتان اللتان حرمهم الله تبارك وتعالى في الأرض كلها، وليس هناك بقعة في الأرض لها هذه المنزلة. إلى المسجد الأقصى. المسجد الأقصى الأبعد، الأبعد من مكة، فهو المسجد الأبعد من مكة. مسجد المدينة أقرب وسيأتي، ولكن هذا المسجد الأقصى وهو مسجد بيت المقدس، إيليا، مسجد الأنبياء.
أسرى الله تبارك وتعالى بعبده محمد صلى الله عليه وسلم من المسجد الأقصى، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ثم وصف الله تبارك وتعالى المسجد الأقصى فقال الذي باركنا حوله. وبركة الله تبارك وتعالى حول المسجد الأقصى بأنواع من البركات، منها البركة الدنيوية، البركات الدنيوية، فإن هذه البقعة من أرض الشام جعلها الله تبارك وتعالى بقعة مباركة بالخيرات التي ذخرها فيها من الماء العذب والزروع والثمار بأنواعها، ومن الهواء والنقي. فهذه البقعة بقعة مباركة فيما بارك الله تبارك وتعالى فيها من هذه البركات الدنيوية. وكذلك البركات الأخرى البركات الدينية، فإنها مهد الأنبياء من إبراهيم عليه السلام أبو الأنبياء، ثم من أتى بعده إلى عيسى ابن مريم عليه السلام آخر نبي قبل نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، وليس بين عيسى وبين محمد النبي. هذه موطنه ومبعثه، مبعث عيسى عليه السلام في هذه البقعة في الأرض المباركة. ثم قال جل وعلا لنريه من آياتنا، يعني أن الله تبارك وتعالى قد أسرى بعبده في ليلة واحدة من هذا المكان، من مكة المكرمة المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى بإيلاء بيت المقدس في ليلة واحدة. قال الذي باركنا حوله، قال لنريه من آياته، أي نريه الله تبارك وتعالى من آياته. فقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم في مسراه هذا، ثم في معراجه من المسجد الأقصى إلى السماوات العلى، قد رأى من آيات الله تبارك وتعالى أمورا عظيمة جدا، كما قال تبارك وتعالى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. لقد رأى أي محمد صلوات الله والسلام عليه من آيات ربه الكبرى. فقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم فيها أولا كيف ينتقل صلى الله عليه وسلم من مكان في الأرض إلى مكان بعيد. كانت المسافة تقطع في هذا الوقت بالإبل وبالخيل شهر كاملة في ذهابها وشهر في عودتها. ذهبها النبي صلى الله عليه وسلم أو قطعها النبي صلى الله عليه وسلم في لحظات. ثم عرج به كذلك من بيت المقدس إلى السماء الدنيا في الثانية إلى السابعة إلى سدرة المنتهى، ورأى عندها جنة المأوى التي يعني أعدها الله تبارك وتعالى لعباده، ورأى في أثناء ذلك النار، ورأى في الطريق أمور عظيمة جدا من البشر السائرين إلى أنواع المعذبين إلى الرسل المقربين، إلى أن يصلي صلوات الله والسلام عليه بعد ذلك بالرسل في أثناء عودته في المسجد الأقصى. كل هذا رآه النبي صلى الله عليه وسلم واطلع عليه من آيات الله تبارك وتعالى، وكل هذه يعني في ليلة واحدة رأى من آيات ربه الكبرى. كيف تقطع هذه المسافات؟ رأى السماوات، رأى الملائكة، رأى الرسل يحياهم الله تبارك وتعالى له، يسلمون عليه ويدعون له ويهنئونه، ومنهم من يعظه ومنهم من يوصيه. أمور عظيمة جدا يعني رآها النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة واحدة. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. قال جل وعلا لنريه من آياتنا إنه الرب العزيز سبحانه وتعالى هو السميع البصير، السميع لكل خلقه سبحانه وتعالى. هذه صفة عظيمة من صفة الرب تبارك وتعالى، فإن الله تبارك وتعالى هو السميع لكل خلقه أين كانوا وكيفما كانوا سبحانه وتعالى. سبحان من لا يشغله سمع عن سمع، يسمع هذه الأصوات بشتى اللغات في كل الأوقات مع تضاربها مع خفائها،
مع سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار، وسواء كان هؤلاء المتكلمون المتناجون في السماء العلى أو في الأرض الدنيا، كلها لا يخفى على الله تبارك وتعالى دبيب نملة سوداء على صفات ملساء في ليلة ظلماء. سبحانه وتعالى إنه السميع البصير بكل خلقه سبحانه وتعالى، مبصر له. فالله لا يغيب عن سمعه ولا عن بصره شيء من خلقه قط في كل وقت وحيد. هذه آية عظيمة، هذه يعني صفات عظيمة للرب سبحانه وتعالى، وهي دالة على كماله المطلق سبحانه وتعالى. فإن الرب الذي وسع كل شيء، يعني وسع سمعه كل شيء ووسع بصره كل شيء، فلا يغيب عنه شيء ولا يعزب عنه شيء سبحانه وتعالى علما ومشاهدة. أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. فهذه الآية هي تسبيح من الله تبارك وتعالى لهذا يعني الصنيع العظيم الذي صنعه بعبده ورسوله محمد، وهو الإسراء. خلاصة الإسراء هذا الأمر أولا قد وقع للنبي صلوات الله وسلامه عليه قبل الهجرة، قبل أن يهاجر إلى المدينة، وقد قيل أنه قبل الهجرة بسنة أو قبل هجرته صلى الله عليه وسلم ب16 شهرا. وقد روى الإسراء عن النبي صلوات الله وسلامه عليه جمع من الصحابة بمجموعة من الطرق الكثيرة، وقد وجد يعني كذلك يعني هذه الطرق بعضها في الصحيحين وبعضها في خارج الصحيحين. وخلاصة الأمر الذي يعني يتلخص من حادثة الإسراء أن النبي صلى الله عليه وسلم بينما كان يعني نائما في بيته أتاه جبريل فأيقظه، شق صدره وغسله بماء زمزم، ثم أتي له بدابة تسمى البراق، ويبدو أن فعلها من اسمها، فالبراق من البرق، وقد وصفت بأنها تضع حافرها حيث ينتهي بصرها، وهذا يدل على أنها يعني أسرع من البرق، من الضوء. وأن النبي صلى الله عليه وسلم ركبه مع جبريل، وأنهم وصلوا بيت المقدس، وأنه بعد ذلك أتي بالمعراج، عرج بالنبي صلوات الله وسلامه عليه مع جبريل عليه السلام، مر بالسماء الأولى فرأى فيها آدم عليه السلام، سلم عليه ودعا للنبي وقال له أهلا بالابن الصالح والنبي الصالح. وفي السماء الثانية التقى النبي صلوات الله وسلامه عليه بعيسى بن مريم عليه السلام وابن خالته وهو يحيى بن زكريا عليه السلام، الاثنين ابني خالة. سلم أيضا عليهم النبي صلوات الله وسلم وقال له أهلا بالأخ الصالح والنبي الصالح. ثم عرج بالنبي إلى السماء الثالثة، وهناك التقى النبي بيوسف عليه السلام، وصفه النبي قال أوتي شطر الحسن، يعني نصف الجمال الذي وزعه الله تبارك وتعالى في الناس جعل نصفه ليوسف عليه السلام. وكذلك رحب بالنبي وسلم عليه وقال له أهلا بالأخ الصالح والنبي الصالح. وفي السماء الرابعة وجد النبي صلى الله عليه وسلم إدريس عليه السلام، سلم على النبي كذلك ودعا له بخير وقال له أهلا بالنبي الصالح والأخ الصالح. وفي الخامسة وجد هارون، سلم عليه كذلك ودعا له وقال له أهلا بالأخ الصالح والنبي الصالح. وفي السادسة التقى بموسى عليه السلام وسلم عليه وقال له أهلا بالأخ الصالح والنبي الصالح. وقد جاء أنه يعني بكى عندما جاوزه النبي صلى الله عليه وسلم، وقال يعني لما قيل له ما يبكي قال أبكي على غلام يدخل من أمته الجنة أكثر ما يدخل من أمتي. وليس هذا يعني حسدا وإنما غبطة للنبي صلوات الله وسلامه عليه. ثم إنه بعد ذلك مر في السابعة على إبراهيم عليه السلام، وأن إبراهيم رحب به ودعا له بخير وقال له أهلا بالابن الصالح،
فهو من أولاده والنبي الصالح، وأنه بعد ذلك رأى سدرة المنتهى، وقال النبي لما أراد أن يصفها قال غشيها ألوان، قال لا يستطيع أحد من خلق الله أن يصفها، غشيها كما قال الله تبارك وتعالى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. ما زاغ البصر بصر النبي صلى الله عليه وسلم وما طغى، يعني كان بصر النبي ثابتا ورأى بالفعل يعني الذي رآه قد رآه بعيني بصره صلى الله عليه وسلم. وعند سدرة المنتهى قيل له تقدم فتقدم، وأن الله تبارك وتعالى يعني خاطبه وأخبره سبحانه وتعالى أنه قد فرض عليه وعلى أمته 50 صلاة في اليوم والليلة، وأنه لما يعني عاد بذلك بهذا الأمر الإلهي من الله تبارك وتعالى مباشرة من الله، هذا ليس وحي، يعني وحي خطاب من الله تبارك وتعالى، تكليم من الله تبارك وتعالى مباشر لعبده ورسوله محمد صلوات الله وسلامه عليه. وأنه في أثناء عودته لما مر بموسى قال له يعني ما يعني صنع بك ربك؟ قال فرض علي يعني وعلى أمتي 50 صلاة في اليوم والليلة. فقال له ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف فإن أمتك لا تطيق ذلك. قالوا إنا لقد عالجت قبلك بني إسرائيل أشد المعالجة فارجع إلى أمتك، يعني إنهم لم يستطع قومه أن يقوموا بأدنى من هذا. فرجع إلى الله تبارك وتعالى، رجع إلى ربه وقال يا ربي أسألك التخفيف عن أمتي، فوضع عنه 10. ثم مرة ثانية قال له موسى ارجع فاسأل ربك التخفيف، فرجع مرة ثانية، وكل هذا يتردد بين موسى وبين ربه حتى أصبحت 5. ثم قال له الله تبارك وتعالى يا محمد هي 5 في العمل 50 في الأجر، ما يبدل القول لدي، يعني أن قول الله تبارك وتعالى لا يبدل سبحانه وتعالى. فكما أنه فرض 50 فجعل هذا الفرضية على الأمة 50 جعلها بالأجر 50، وإن كانت بالفعل 5. هذا من رحمة الرب تبارك وتعالى وإحسانه وإفضاله بهذه الأمة. ثم إن النبي صلوات الله وسلامه عليه عاد بعد ذلك إلى بيت المقدس، فجمع له الأنبياء كلهم فأمهم النبي صلى الله عليه وسلم فصلى بهم 2. وفي أثناء عودة النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إلى مكة رأى يعني في أثناء طريقه رأى قوافل المسافرين من القرشيين ومن غيرهم، رآهم في الذهاب ورآهم في العودة كذلك، ورأى بعض هؤلاء القوافل بأحداث معينة، قافلة راجعة يتقدمها جبل وصفه النبي بأوصافه عليه غرارتان، غرارة سوداء وغرارة ديت، وجمل لهم كذلك كان قد ضل ووجدوا وجمل يعني كسر في الطريق. كل هذا أطلعه الله تبارك وتعالى عليه ليكون له برهان بعد ذلك عندما يكذبه المشركون ويسألونه يعني ما دليل أنك قد أسري بك. فلما عاد إلى مكة وأصبح في الصباح يعني عاد أتى ليخبر الناس، فقيل له قال له بعض يعني الصحابة من أهله أم هانئ رضي الله تعالى عنها وغيرها قالت لا تخبر الناس إنك إن أخبرت الناس بهذا كذبوك. فقال له يعني سأخبرهم. وخرج النبي صلى الله عليه وسلم وأخبر الناس بأنه أسري به الليلة من مكة إلى بيت المقدس. فطبعا الكفار المعاندون وجدوا في هذا كأنهم ظفروا بدليل يكذب به ويثبت به كذب النبي صلوات الله وسلامه عليه، فتصايحوا بجميعهم وقالوا انظروا هذا يعني صاحبكم، قالوا بعض المسلمين انظروا هذا صاحبكم يزعم بأنه قد ذهب إلى بيت المقدس وعاد في ليلة واحدة، ونحن نذهب بالإبل شهرا مصعدة، يعني شهرا في صعودها إلى الشام وشهرا ملوية راجعة حتى نرجع 2 وهو يزعم أنه قد أتى بها في ليلة. ثم قال له بعضهم يعني صف لنا بيت المقدس هذا الذي قد ذهبت إليه. فعند ذلك قال له النبي كان الوقت ليلا، ثم إن الله تبارك وتعالى جلاه له فكأنه ينظر إليه
ثم وصف لهم النبي صلى الله عليه وسلم بيت المقدس كأنه يراه صلوات الله وسلامه عليه. ثم أخبرهم بقوافل العائدين إلى مكة، قال لهم القافلة الفلانية يتقدمها فلان، يتقدمها الجمل الفلاني عليه غرارتان، كان قد ند لهم بعير وجدوه في المكان الفلاني، كسر لهم بعير في المكان الفلاني. فقال بعضهم انتظروا يعني إذا جاء هذا. فلما جاء يعني قالوا إن يعني الوصف هو الوصف، يعني كأن النبي كان معهم صلوات الله وسلامه عليه. ثم إنه في هذه الأحداث، أحداث الإسراء، طبعا ذهب بعضهم إلى بكر الصديق وقالوا له انظر يعني ما يقول صاحبك. قال وما يقول؟ قال يقول إنه قد ذهب إلى بيت المقدس وعاد في ليلة واحدة. قال وحدثكم؟ قالوا نعم. قال إني لا أصدقه فيما هو أبعد من ذلك، يعني لا أصدقه ديت، إني أصدقه في خبر السماء. أنا أصدقه أن خبر السماء يأتيه، ولا شك أن السماء أبعد من بيت المقدس. وسمي أبو بكر بالصديق رضي الله تعالى عنه، وهذا من عظيم إيمانه وعظيم تصديقه للنبي صلوات الله وسلامه عليه. لقد كانت هذه الرحلة للنبي صلوات الله وسلامه عليه، وهذه يعني هذا الإسراء كان له يعني عظيم الأثر أولا في نفس النبي صلوات الله وسلامه عليه وفي مدلولاته. فأولا من حيث الأثر لا شك أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى ما يعني وعد الله تبارك وتعالى وعيده عيانا بيانا. رأى الجنة، رأى النار، رأى الملائكة، رأى رضوان، رأى الملائكة، رأى رضوان خازن الجنة ومالك خازن النار، وسلم على الملائكة في السماء سماء سماء، ورأى جبريل على صورته التي خلقه الله تبارك وتعالى عليه. فقد رآه مرة في مكة ورعب منه النبي صلى الله عليه وسلم على صورته أول ما جاءه الوحي، وهنا رآه في السماء عند سدرة المنتهى على الصورة التي خلقه الله تبارك وتعالى عليه. ثم رأى هذه الآيات التي رآها في هذا رحلته، بدءا بما هو على الأرض إلى بيت المقدس وفي بيت المقدس، ثم ما هو في السماء. فهذا أمر عظيم. ولذلك إيمان النبي صلى الله عليه وسلم جاء عن الخبر وعن المشاهدة واليقين، فقد رأى من آيات ربه الكبرى صلوات الله وسلامه عليه. الأمر الآخر هو هذا التكريم العظيم الذي لم ينله أحد من البشر لا قبل النبي ولا بعد النبي صلوات الله وسلامه عليه، وهو أن يصعد به، يعرج به إلى ذلك المكان ويكلمه الله تبارك وتعالى، يعني ليس بينه وبينه واسطة. وتكليم الرب تبارك وتعالى أعظم تشريف، كما قال تبارك وتعالى تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله، منهم من كلم الله يعني كلمه الله، ورفع بعضهم درجات. موسى كليم الله وآدم كليم الله. آدم كلمه الله تبارك وتعالى في السماء عندما خلقه سبحانه وتعالى، وموسى كلمه الله تبارك وتعالى في الأرض، فقد ناداه الله تبارك وتعالى وقربه نجيا وناجاه يعني في هذه الأرض في طور سيناء. ما كنت بجانب الطور إذ نادينا، أي نادينا موسى، ولكن رحمة من ربك أن أخبره الله تبارك وتعالى بهذا. أما العبد الذي كلمه الله تبارك وتعالى فوق سدرة المنتهى وفي هذا المكان الأعلى فهو محمد صلى الله عليه وسلم، وكلمه الله تبارك وتعالى كلام تشريف، ففرض عليه وعلى أمته هذه الصلاة التي شرفت هذا التشريف، والتي هي أعظم وأجل وأكرم ما فرض الله تبارك وتعالى لعباده من العمل في الأرض. خير ما وضع لأهل الأرض الصلاة، فكان فرضيتها في هذا المكان دليل كذلك على تشريف وتعظيم هذه العبادة العظيمة التي يعني كلفها النبي صلوات الله وسلامه عليه. كذلك يعني هذه من قالوا أيضا من يعني آثار هذه الرحلة أنها كانت بعد عام الحزن، فالنبي العام الذي توفيت فيه خديجة رضي الله تعالى عنها وأبو طالب بعد ذلك كان الأذى شديد على النبي صلوات الله وسلامه عليه، فكان أن تكون هذه الإسراء والمعراج في هذا الوقت الشديد العصيب على النبي صلوات الله وسلامه عليه، لتفتح للنبي هذه الآفاق العليا وهذه المشاهدة العظيمة
ويبقى على يقين من أمر ربه صلوات الله وسلامه عليه. لا شك أنه في الإسراء والمعراج أولا أحداث عظيمة وآيات عظيمة وآثار عظيمة، وقد قال الله تبارك وتعالى لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. نكتفي بهذا الآن ونأتي إن شاء الله إلى سياق السورة في الحلقة الآتية. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.